مساء الخير، مساء النور. إن شاء الله تكونوا بخير وعافية يا رب. كديرين؟ لبس عليكم؟ كديرين مع شي حرارة؟ كنا تبرد الجو أولا ما عرفت، حيت أنا كنت في الشمال كان الجو بارد. المهم اني نزلت هنا للرباط، الجو سخون الحمد لله. اليوم ان شاء الله إذا بغى الله جاتني واحد العراضة المدينة سارة، وكذلك والله العظيم جاتني عا بالصدفة، حتى انا اصلا ما موجداش ليها وما نقولش لكم، وعييت بالشمس تحرقت انتما اللي يدين مع الطوموبيل قدام كنضل في الشمس، ها كلي تحرقت. فشحال من شهر وانا في الشمس المهم الله غنديكم معايا لواحد الفيرما، عبارة على منتجع سياحي كيمشيو ليه العوائل بوليداتهم، كلشي كيمشي ليه، كلشي زعما الفئات ديال الناس ولا العمرية. وبصراحة هو حتى الثمن ديال الدخول ليه مناسب. المهم بلا ما نطول عليكم خليكم معايا، ان شاء الله داكشي غادي يعجبكم.
واليوم قرور والايمان ولا بنادم كل شي فرمان. واش السبع يمشي وغيد هشام وصاحبتي في قلبي الحان دار وبابر وزاد الخيوان ولا يعير قاع في الشجران. البنات، هنا حيدت الصوت لحقاش كان واحد اصحاب هذا المجمع السياحي حاطين اغاني اجنبيه، وانا خفت من راكم عارفين الحقوق ديال الاغاني، فما بغيتش نغامر ونخليهم. هادشي باش حيدت الصوت. انا الصراحه الوقيته اللي كنت كنصور انا ما انتبهتش حتى جيت للدار، عاد رديت البال للصوت. المهم هذا هو الداخل ديال المجمع. تبارك الله كبير، المساحة فيه كبيرة، يعني راكي هذا راه يدخلوا ليه ربما بالالاف ماشي المئات. راه هذا غير جزء فين حنا جالسين، تبارك الله قداش عاد كاينين تاني اجنحة اخرى. ايوا طلبنا، جينا عطشانين، طلبنا واحد البرة تاع اتاي، قرعة ديال الماء وشويبس. وبقيت انا كنشوف هذاك البط وكنتامل، كنقول شو سبحان الله العظيم، خلق الله كي داير هالاشكال والالوان. الديك الرومي هذاك، ولقيناها خاويه مع دابا شهر 9. الناس اللي سافرت المدارس، فبنادم تشغل. ايوه انا الصراحه اول مره كنجي ليها، فجابتني واحد صاحبتي هي واختها، شكرا ليهم، هما اللي عرفوني عليها في مدينه سالا. هذا المنتجع راه كاين في النواحي ديال مدينه سالا، وطبعا سالا راه قريبه للرباط، ما بعيداش. وهنا انا كنت المهم كنت كنهضر على الوز والبط. واحد الوزه كانت كتغوت لما المهم كدير طلع اصوات ديالها. بحال الشكل الا كانت كتغني. ايوا هاد الكاس تاع اتاي، الصراحه كاس تاع اتاي زوين. فهنا كنقول بان
مشكلة، كان سبحان الله العظيم، كان الدويو كتصيح من هاد الجهة، وكان اصوات تاني ديال الحيوانات تاني من الجهة الاخرى. فبقينا كنضحكوا مني كان واحد التناغم، ما عرفتش كيفاش نشرح لكم الصراحة. وكيف قلت لكم هاد الكاس صراحة انا عجبني اتاي عندهم، اتاي زوين. ودابا كنقول يعني ما كاينش احسن واحلى من هاد الجلسة قدام الطبيعة، وقدامك يعني الطيور والحيوانات. صراحة زوينة الجلسة. ايوا الواحد هو يستغل هاد الفرصة ديال الصيف ويخرج، اما راه مني كيجي البرد والشتاء كل واحد كيدخل اجواه. انا بعدا من الناس اللي البرد كيقضي عليا. ودابا هذا انا غدا لهاد المسبح، كاين فيه واحد المسبح حتى هو كبير. انتم تبارك الله خاوي كيف قلت لكم. راه الناس سالات ليها العطلة، واللي مشى مشى، واللي خدم خدم، واللي دخل المدرسة. هادونا الكراسة. ان شاء الله السنة الجاية نجيو لي في داك شهر 7. سمعت بان هنا كيديروا حفلات.
مصطفى.